السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ ال نايت هو زميل جون سينا فاست لين البرود لاين بيدمروا الجميع، ابو بلاشلي بيستعيد ثقته في ستيل بروفيتس من تاني، مباراة ملهاش أي لازمة بين سانتوس اسكوبار وري ميستيريو، كل ده في الفيديو، بس مش القناة اشترك ودوس اللايك وفعل زر الجرس ويجيلك، ويلا بينا على عرض سماك داون. افتتح العرض بدخول بول هيمن وسولو سكوا وجيمي اوسو للحلبة. دخل بول هيمن ومسك المايك وقال اعترفوا برومان رينز عشان الاروع على مر العصور التاني جون سينا اتضرب ضربه ما اتضربوش من اكتر من 10 سنين الاسبوع اللي فات، وعرض فيديو صغير كده اللي حصل الاسبوع اللي فات، وقال انه ما اتدخلش في شؤون جون سينا، هو اللي اتدخل في شؤونهم وكان يستاهل اللي جراله، وقال ان جون سينا كمان مش هيكون موجود النهارده بسبب ان في مشاكل في النقل بتاعه والكلام ده كله، وقال كمان ان ايجي ستايلز مش هيكون موجود لانه دلوقتي حاليا بيتفرج من المستشفى. يا عيني يا ابني. قام جيمي اوسو مد ايده عشان ياخد المايك ويتكلم، لكن اخده بالعافيه، وقال انت لطيف جدا يا ابو ليمان، قول لي الحقيقه، قول ان جون سينا كان خايف يجي اصلا عشان هو خايف مني، خايف من جيمي اوسو. انت فسا، انت يالا شعر باط. لا حول الله يا رب. وقال لي انت كده ذكي يا جون سينا، احسن لك انك تفضل بعيد عشان ما يحصلكش زي ما حصل للاستثنائي ايجي ستايلز. اما مره واحده داخل هجم عليهم كارل اندرسون وضربهم كلهم، مش فاهم ايه يعني، مره واحده كده جات له حبوش شجاعه ودخل ضربهم، ما علينا. المهم يعني سولو سكوا قال له هتتولاه، هتتولى امره ولا انا هتولى امره؟ قام جيمي اوسو قال له تمام، وابتدت مباراه ما بينه وبين كارل اندرسون ما كملتش 3 دقايق حرفيا، كان جيمي اوسو مخلص عليه، اللي هو فيه ايه بقى، انا مش 3 دقايق، تمام ماشي ماشي، الاحسن انها ما كملتش اكتر من كده الصراحه، يعني كانت كويسه الى حد ما، وفاز طبعا جيمي اوسو. وبعد المباراه كان طالع كده قام متدخل 100 واحده من فريق الاوسي، ولكن هو قعد يتريق عليه وقعد يتريق على الفريق بتاعهم، قام مدياله قلم طيره، اللي هو ايه يا باشا، قلم يطيرك كده ومن واحده كمان، انت هفق جدا يا جدع. المهم يعني سولو وبوليمان كانوا عاملين يبصوا اللي هو ايه، بصه بقرف كده. المهم انها فقره من المباراه الصراحه مش حلوين قوي وياخدوا 6 من 10. ويلا بينا على اللي بعده. كواليس المذيعة بتكلم سانس كوبار وبتقول له انت هتلاعب قدوتك النهارده ري ميستيريو، قال لها ده حلم من زمان وده قدوتي، وان دي تقريبا اكبر مباراه لري ميستيريو، معرفش ازاي يعني. المهم يعني انه قال ان هو الراجل اللي هيفوز هو الافضل، يعني اللي هيفوز النهارده هو الافضل. وبعدها في الكواليس جيمي عمال يضرب في خلق الله وبتاع، يعني من كتر كسفته واللي حصل له يعني. المهم يعني ان بول هيمن اتصل برومان رينز، يا عم حرام عليك، دي مره تريليون تقريبا، انت معاك رصيد لكل ده؟ انا مش فاهم والله، انت شايف كام طيب؟ يلا بينا على اللي بعده. بعدين نيجي لفقرة جريسون وول مع بوب لاشلي. دخل جريسون وول وقال ان الاروع على مر العصور مش الاروع في وصول في ميعاده، قصده على جون سينا، وقال مش مهم انا موجود هنا عشان انقذ العرض. عن ضمه يا ادهم. يا جدعان عيب بقى والله، انا واحد يعني قاعد بيتفرج بالعافيه، يعني كمان هتضحكوه يا جدعان، عيب والله. وبعدين قدم بوب لاشلي وقال ان هو معاه واحد من اقوى الاجسام في الدبليو دبليو والكلام ده كله، وقال ان هو كمان هياخد دفعه جريسون وول. يا جدعان بقى، يا جدعان بعيب والله العظيم اللي بيحصل ده، اقسم بالله يا جدعان والله الواحد هيتفيع من اللي بيشوفه ده. المهم يعني دخل بوبي لاشلي وجريسون قال له عايزين نتكلم عن خساره ستيل بروفيتس الفادحه جدا اللي حصلت الاسبوع اللي فات. بوبي لاشلي قال له انا غلطت وهصحح غلطتي دي بعدين، ان هو هيجيب ناس تانية يعني مكانهم، لان انا جبت ناس مش مناسبه، ناس مش محترفه زي ما انا كنت متخيل. جريسون قال له انت عايز فريق جامد جدا وكاريزما زي مثلا اوستن سيري وجريسون وولر. بوبي لاشلي قال له لا انا ما اعرفش سيري، انا مش عايز الفريق ده لا. وجريسون وولر قال له طب خلي بالك سيري اتغير دلوقتي بقى كويس. المهم يعني دخل ستريت بروفيتس ودخلوا اللي هو ايه انا انتوا بقى والبدل كمان، وبوبي لاشلي بص لهم اللي هو بص اللي ايه دي بدلي صح، طب اقلع على انت هو لا. دخلوا قالوا له واحد بنعتذر، قال له انا مش عايز اعتذارات، انا عايز اسباب للي حصل، ولو عايزين حاجه مني يثبتوا، ومشى وسابهم على كده. جريسون وولر قال لا ده كده ما ينفعش، انا عايز اشد نظر الجمهور، ارحبوا معايا بصاحب ال 150 مليون مشاهده اوستن سيري. الله يخرب بيت ام التفاهه اللي في دمكم يا اخي، والله العظيم كميه تفاهه شفتش كده، لو قلت الروك داخل ولا ايه، يخرب بيت ام تفاهتك انت وهو يا جدع، والله العظيم تفاهه. المهم يعني انها فقره ما كملتش دقيقتين وتاخد 5 من 10. وبعدين دخل سيري عشان يلعب مع كاميرون جرايمز مباراه، ودراجون ليه كان قاعد بيتفرج بين الجماهير. المباراه الصراحه كانت حلوه الصراحه، مش هقول لك كانت وحشه بس مش طويله، وتاخد 7 من 10، وكان فاز طبعا اوستن سيري. وبعدين يجي براون سانس كوبار ضد ري ميستيريو على لقب الولايات. المهم يعني دخل ري ميستيريو ومسك كده على دراجون لي اللي هو كان قاعد بين الجماهير، اللي هو تقريبا سلوا عيلتهم كده ان هم احترام الاقنعه والكلام ده. المهم يعني دخل سانس كوبار وابتدت المباراه، حرفيا مباراه جامده لاقصى ما تتخيل.
بجد كانت في حته تانية، بجد كانت في حته تانية وجامده جدا، وحرفيا عمرك ما هتزهق منها الصراحه. يعني دي اجمل مباراه في العرض اصلا، مباراه بجد عمرك ما هتزهق منها. ليه بقى؟ لان هما الاثنين فاهمين حركات بعض جدا، حرفيا 90% من الحركات اتصدت. تخيل انت الاثنين فاهمين بعض بطريقه غبيه جدا جدا، يعني الحركات كلها كانت بتتصدت، والمباراه كانت جامده جدا لاقصى ما تتخيل فعلا والله. المهم يعني وسط المباراه ما كانت شغاله، كانوا عاملين يجيبوا لقطات لسولو وجيمي اوسو عاملين ينفخوا الناس في الكواليس. نكمل بقى المباراه الصراحه كانت جامده زي ما انا قلت، وانتهت بفوز ري ميستيريو عن طريق التثبيت السريع. اللي هو طب انت تسال كده ليه؟ هقول لك معرفش. طب اسم المباراه دي سببها ايه؟ طالما ايه برضه ري ميستيريو هتفوز باللقب، هقول لك معرفش. هي احنا بنحشي وخلاص. بس امانه حشه في محله، المباراه كانت جامده جدا الصراحه، بتاخد 9 من 10. ومن بعد المباراه هجم عليهم الستيف بروفيتس دمروهم كلهم. وبعدها دخل بوبي لاشلي وهو فرحان اللي هو انا عرفت اربي حرفيا، يعني ده كان رياكشنه بالظبط. وبعدها دخل الباقي من ال دبليو عشان يضربوه. بص اللقطه دي حرفيا كتف بوبي لاشلي وقع الولد دمروه. اللي هو فيه يا جدعان والله بجد جمدان. المهم يعني حضنوا بعض يعني وبتاع، اللي هو ايه انا خلاص كده، ورفع ايديهم اللي هو انتوا كده تمام، انتوا كده معايا من تاني. عارفين بوبي لاشلي كان في قمه سعادته والله العظيم. مش فاهم انا ايه ده والله، يعني هم عملوا ايه؟ طيب مش فاهم. طيب دول ضربوهم يعني، حتى مش كسبوهم، مش عارف. على في الكواليس المذيع راح لل دبليو او بيقول لهم ايه رايكم في اللي حصل من شويه، ان هجوم ستيف بروفيتس عليكم. امثال سكوبر اتكلم. يا ابني اتكلم عدل يا ابني، يا ابني اتكلم عدل، مش فاهمينك يا ابني حرام عليك. المهم يعني ان ري ميستيريو قال ان هو عادي جدا، وان هو بيتحداهم في مباراه هما الثلاثه فاست لين. بس بوبي لاشلي طبعا ما وافقش ولا اي حاجه، لسه مش عارفين المباراه تبقى رسميه ولا ايه. وبعد كده شفنا لقطه لسينا وهو طالع من عربيته وداخل على الشركه خلاص، ونسمع دخلته وجمدان جمدان والله. المهم دخل وقال انتوا سامعيني صح؟ زي ما انا سامعكم. الاسبوع اللي فات انا قلت ان انا جاي العب مباراه، لكن الموضوع ما عجبش البورد لاين وهاجموني وخلوني افقد الوعي، بس سابوا لي ده عقد المباراه. دلوقتي في مشكله كبيره ان انا ماليش زميل، يعني قدامي خيارين بس، يا اما اقطع العقد ده كأن مفيش اي حاجه حصلت، يا اما اقاتل العب ضدهم لوحدي. وين هسألكم سؤال، تتوقعوا اي خيار ياخدوا الراجل اللي بيحط دايما علامة لا تستسلم ابدا على قلبه؟ تتوقعوا ايه؟ انا هقاتل وهضيف شرف للعقد ده لو ما لقيتش زميل اصلا ليه في فاست لين. هو لو ما لقيتش زميل ليه في فاست لين هقاتلهم لوحدي مباراة 2 ضد 1 هانديكاب. قام داخل له جيمي وسولو وبول هيمن، وجيمي قال له بص مين جه اخيرا؟ قال له انت بتتكلم على الفاست لين؟ شفتش اللي احنا عملناه في الخارج في الكواليس؟ احنا بنبعت رسالة للكل ان لو في حد فكر يبقى زميل جون سينا هيكون ده مصير وهنقضي عليه. وقال له انت مش هتصمد لفاست لين. قام سينا ضربه وقال له سولو تعالى، وكان خلاص هيفنش سولو. قام جيمي اتدخل وضربه، اتلموا عليه زي كل مره وضربوه. حاجه في منتهى الحزن والله العظيم، وحطوه على ترابيزه التعليق وكانوا هيكسروها بيه. قام مره واحده دخل ال نايت وساعد وضربهم كلهم وعلم عليهم واخد العقد ومضاه، وكده بقى هو زميل جون سينا رسميا في فاست لين. سينا كان واقف مستغرب جدا من اللي شافه، ما كانش متوقع تيجي من ال نايت. دي كانت اخر حاجه في العرض وخلص العرض على كده. جمدان حرفيا وفقره جامده جدا وتاخد 8 من 10. بس عايز اقول حاجه، الفقره دي لو انت ما خدتش بالك هي اتعادت بالحرف زي اللي حصل الاسبوع اللي فات، لكن ده كله ده ليه؟ عشان الاسبوع اللي فات كان ال نايت المفروض هو اللي يخش يساعده، بس طبعا عشان هو كان تعبان وعنده كورونا ما عرفش يخش. هم عادوها تاني عشان ال نايت يخش يساعده تاني، فاهمين؟ يعني ده مثلا مش جون سينا هو، لا هي الفقره اتعادت اصلا عشان ال نايت يخش المره دي، فاهمني؟ فهي الصراحه فقره كانت كويسه، فالصراحه عرض كويس يعني مش وحش، عرض كويس طبعا في ظل غياب رومان رينز اللي هو مدمر القصه. بس هم اعلنوا انه هيجوا قريب يعني في ظل غيابه ده، فالمفروض عرض سماك داون يموت، لكن بوجود جون سينا هو ساند شويه مخلي العرض لسه فيه امل، فاهمني؟ فالصراحه عرض يعني نوعا ما كويس وياخد 7 من 10. لا ياخد 8 من 10 وبس. لو عجبك الفيديو متنساش تشترك في القناه وتدوس لايك وفعل زر الجرس وتيجي لك، وسلام.